أمس نزل تحديث قوي لأجهزة الآيفون، خلينا نعلمكم أبرز مميزات التحديث الجديد. التحديث الجديد دعم مميزات الذكاء الاصطناعي، فإذا عندك الآن الآيفون 16 لو ضغطت ضغطة مطولة على زر التصوير، أي شيء تشوفه قدامك وتحدد عليه مباشرة راح يبحث عنه في جوجل. فمثلا شوفوا أنا حددت الشجرة، أقدر أختار هنا جوجل ويبحث لي عن الشجرة في جوجل، يطلع لي نتائج البحث. طبعا هذا راح تفيدك مع المحلات، مع أي شيء يطلع من قدامك، وأيضا راح تكون في مميزات أكثر عنها مستقبلا. شيء ثاني تطبيق إنشاء الصور، وأيضا الإيموجي صار موجود، هذا هو، لكن الآن حتى الآن ما اشتغل عندنا في السعودية، لكن أتوقع يبي له شوية وقت ويشتغل. راح تقدر تسوي الصور من خلاله بشكل رهيب ومرتب من أبل، وهذا أيضا تكلموا عنه في المؤتمر. الإيميل أيضا تغير، صار فيه تصنيفات مختلفة، صرت تعرف الإعلانات، صرت تعرف شغلات واجد من خلال الإيميل، فصار مفصل بشكل أكبر ويفصل لك ما بين الإيميلات الشخصية والإعلانات مثل ما واضح قدامكم. ألبوم الصور أيضا تغير، صارت أبعاد الصور أفضل داخل التطبيق، فصارت الصور تطلع كاملة، وطريقة تشغيل الفيديوهات أيضا تغيرت في ألبوم الصور. طبعا واحدة من المميزات أيضا أنه تطبيق الملاحظات راح تقدر تستخدمه كآلة حاسبة، ويقدر تستخدمه في حساب مشترياتك وتقسيمها حسب قطة كل شخص في الكشتة، لكن للأسف ما اشتغلت عندنا في السعودية. يعني لاحظوا قاعد أحاول أني أستخدمها وأستفيد منها، إلى الآن هي ما هي مدعومة عندنا في السعودية، فخلنا نشوف متى راح تكون مدعومة. تطبيق الملاحظات الصوتية صارت في ميزة إضافية، إنه الآن تقدر إنك تسجل لاير إضافي أو شيء إضافي، فمثلا تقدر تقول هذا الصوت الأساسي وهذا الصوت الثاني، فيكون عندك صوتين موجودين في نفس المقطع. طبعا تفيد في المقاطع الصوتية اللي حاب تكون فيها تو تراك وغيرها. طبعا تقدر تسوي فيها نغمات، تقدر تسوي منها مقاطع صوتية وغيرها. طبعا أيضا واحدة من الشغلات الرهيبة إنه لو رحت للإعدادات التطبيقات آخر خيار راح تقدر تغير التطبيقات الافتراضية، فمثلا تقدر تقول خلاص الإيميل يكون مثلا جيميل هو التطبيق الافتراضي، المتصفح خلاص يصير عندك تطبيق جوجل كروم هو المتصفح الافتراضي. هذه واحدة من المميزات الجميلة اللي أيضا نزلت في التحديث الجديد. مميزات أيضا أكثر، لكن تقريبا هذه أبرز الشغلات اللي نزلت حتى الآن. طبعا أغلب المميزات ما راح نقدر نستخدمها عندنا في السعودية، لكن أتوقع قريبا راح نقدر نستفيد منها.